ما بقى شيء على الحظر الكلي، وراح نرجع للحياة الطبيعية إن شاء الله خلال الأشهر القادمة. فشنو بيكون الوضع بعد الحظر الكلي كأفراد وكمشاريع؟ السلام عليكم، معكم عبد الرحيم رحيمي، محلل مالي معتمد، فأتكلم عن إدارة المال والاستثمار والتجارة. كانت تغييرات الأزمة صدمة بالنسبة لنا من كذا ناحية، وتعلمنا من خلالها أن الحياة ما تبقى على طبيعتها، ومتوقع أن الأمور دائما تتغير وتتطور. فلازم نكون مستعدين كأفراد ومشاريع من الناحية المالية والاستراتيجية. كأفراد تعلمنا أن في أمور وايد نقدر نستغني عنها، في أشياء كنا معتمدين عليها بطريقة يومية، وأدركنا أن نقدر نوفر أموالنا من خلال اعتمادنا على أنفسنا. مثلا القهوة كل يوم أتوقع كان أكبر مصدر للخسارة. تقدر تسوي قهوتك بنفسك بالبيت وما تحتاج تشتري القهوة كل يوم من ستاربكس، كاريبو أو كوستا. الطلعات للمطاعم والمقاهي وطلب الوجبات السريعة كان مصدر للخسارة المالية وخسارة للصحة بنفس الوقت. وأتوقع مجموعة كبيرة من الناس تعلموا أكثر عن الطبخ، وأنا شخصيا واحد منهم. والشيء الثالث اللي لاحظناه أن طلعة السوق والمولات كان لها أثر كبير في الصرف أو الشراء العشوائي من غير أي لزوم. فخلنا نتعلم نبتعد من هالأماكن إذا ما كان احتياجنا أساسي للأمور هذه. اللي خايف يرجع على طبع القديم قبل الحظر، الحين الوقت المناسب انكم تسوون ميزانية شهرية صارمة على أساس فترة الحظر الكلي، عشان ما ترجعون لطبعكم القديم، وتخلون مبلغ مدروس من الميزانية هذه حق المصاريف المتعلقة بالسوق والمطاعم. ومن المتوقع أن وسائل الترفيه والسياحة راح تصير أغلى من قبل، لأن احتياطاتهم المكثفة لسلامتكم راح ترفع من مستوى التكلفة عليهم. فمن الحكمة يا جماعة أن نبتعد عن الأمور هذه للفترة الأولى بس، ما بعد رفع الحظر. أصحاب المشاريع وأصحاب الأعمال، أهم الدروس اللي تعلمناها بالفترة هذه إن ما في شيء مضمون من ناحية البيئة التجارية، كل شيء يتغير ويتطور، فضروري نتأقلم معه. المرونة وسرعة التأقلم مع الوضع الجديد جدا أساسي. إذا ما تأقلمت المنافسة راح تاكل سوقك. الإدارة المالية والكاش أساسيين بهالفترة للمشروع. هذا الوقت اللي يحميك فيه المحاسب والمدير المالي من خلال إدارة المخاطر. شنو الخطوات اللي تتبعها كمشروع قبل ما ينتهي العطر الكلي؟ الخطوة الأولى إنك تعيد تقييم مشروعك واستراتيجيتك وسلوكيات زباينك. زباينك احتمال تغيروا وتغيرت ثقتهم في طريقة توفيرك لمنتجاتك وخدماتك خلال فترة الحظر الكلي. واجبك تتواصل معاهم وتطمنهم وتدعم ثقتهم فيك كمنتج أو كخدمة، وخصوصا من ناحية النظافة والوقاية. وبعدها تتأكد من جدوى منتجاتك وخدماتك في الفترة الجاية، وشلون تتكيف مع السوق الجديد. احتمال تحتاج تنوع من خدماتك. إذا كنت بس توفر منتجاتك وخدماتك من موقع المشروع، يمكن تحتاج توفر خدماتك أو منتجاتك من خلال أكثر من قناة. إذا كنت توفر منتجاتك بس من المحل، الحين لازم توفر منتجاتك للعميل جاهزة للاستعمال بسهولة وراحة وهو في مكانه الخاص. الخطوة الثالثة هي خطة لتأسيس المرونة في استخدام أصول المشروع. يعني ادرس فكرة الامتلاك مقابل التأجير. بدال ما تمتلك الأصول، قلل المخاطر واستأجر الأصول وتفاوض بعقود التأجير وخلها مرنة. يعني انك تقدر تستغني عن الأصول وتأجيرها خلال فترة قصيرة. وإذا ما تبي تأجر، امتلك الأصول لكن حط لك حل جانبي. حط لك حل انك تقدر تأجر أصولك لمشاريع أو عملاء ثانيين ممكن يحتاجونهم بالفترات اللي انت ما راح تحتاجهم فيها. لازم تكون مرن. ومثالين عن المرونة في الفترة اللي طافت قصة مشروعين. المشروع الأول مشروع بيتزا في شيكاغو. استخدموا الفرن اللي كانوا يصنعون منه البيتزا، واستخدموا حرارة الفرن عشان يصنعون فيس شيلد ويوفرون الخدمات الطبية. هذا المثال مثال ممتاز، لأن صاحب المشروع
طلع بتفكيره خارج مجال المطاعم والأكل، وفكر بمنتج يقدر يوفره للسوق بالوضع الحالي وعليه طلب من الناس والخدمات الطبية. والمشروع الثاني هو مطعم كانلس. هالمطعم هذا يوفر الأكل الفاخر وحاصل على 2 ميشلان. حول نفسه من مطعم فاخر إلى مطعم برجر ودرايف ثرو عشان يتأقلم مع الوضع حتى قبل إصدار قرار الإغلاق من ناحية الولاية اللي هم فيها. ومثل ما انتم شايفين المجتمع رحب بالفكرة ونجحت الفكرة وكملوا شغلهم وما حد خسر وظيفته. الخطوة الأخيرة والأهم هي المحاسبة والإدارة المالية، جدا مهمين يا جماعة لصحة وسلامة واستمرارية أي مشروع. إذا ما تعرف أرقامك كل شهر راح تعاني من ناحية النمو والمنافسة. للحين استغرب من مشاريع ما عندهم إدارة مالية ومحاسبة. إذا هدفك من المشروع لما أسسته هو الربح المالي، شلون بتحقق هالأرباح وشلون بتحقق الهدف هذا إذا ما عندك مقياس لوضعك الشهري والسنوي من نفس الناحية؟ إذا بتسافر عشان توصل مكان معين بتتحمل تكلفة السيارة والبنزين وكل شيء ثاني، وبعدين بتسوق وانت مغمض. هذا بالضبط اللي انتوا قاعد تسوونه لما تحطون مشروع من غير إدارة مالية ومحاسبة. التخطيط والإدارة المالية أساسيين لنجاح كل فرد وكل مشروع تجاري. أتمنى أنكم استفدتوا، ولا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب، وإذا تعرفون أحد ممكن يستفيد من الفيديو هذا لا تنسون تدزوا لهم الرابط. السلام عليكم.